إلى كل من لديه أبناء يخاف عليهم من بعده ويتمنى أن يعيشوا الحياة الآمنة المطمئنة السعيدة. إذا أردت أن يعيش أبنائك أجمل الحياة اتق الله وأصلح ما بينك وما بين الله. لماذا؟ لأن الله تعالى دلنا على هذا العلاج فقال: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. لماذا؟ لأنه عندما يصلح ما بينك وما بين الله يصلح الله تعالى ما بينك وما بين الناس. عندما تحفظ الله يحفظك الله ويحفظ ذريتك من بعدك. تذكر دائما أن الله أرسل موسى والخضر من أجل أن يحفظوا كنزا لأطفال أيتام كان قد وضعه لهم أبوهم الخامس أو السادس. لماذا؟ لأن هذا هو حفظ الله لمن اتقى الله عز وجل في نفسه وفي ذريته.